السلام عليكم، ان شاء الله كامل تكونوا ملاح وتكونوا بخير. مرحبا بكم معايا في وصفه جديده. اليوم ان شاء الله انا حنشارك معكم طريقتي كيفاش نوجد هذه الحلوه التقليديه تاع زمان الغنيه عن التعريف اللي هي حلوه اللمبوط. حنشارك معكم كامل لي سوكري، كامل الاسرار كيفاش تحصلوا عليها ناجحه بريزونطابل وتكون تانيك بزاف بنينه. لي زانغريديون تاعها ساهلين ماشي مكلفين، كامل متواجدين في كل دار. حيكون ان غاتو ايكونوميك. كي نشوفوها هكذا تبان لنا بزاف سهله، انا نقول لكم هي سهله وما كاش ما اسهل منها، بصح برك فيها كلكو كونساي ولا كلكو نصائح كيما نقولوا. انا نقول لكم تبعوهم باش تنجحوا فيها وتجيكم شابه وبنينه. فوالا هكذا بلا ما نطول عليكم نروحوا نكتشفوا كيف لي زانغريديون اي لا بريباراسيون تاع هاد لو غاتو. بسم الله، نبداو بلي زانغريديون. عندي هنايا 4 حبيبات ولاد الدجاج، كاس ونص تاع الزيت، نحتاجو هنايا كاس تاع السكر، كاس تاع لا مايزينا، هنايا مغرفه كبيره تاع ماكله تاع لافاني، عندي نص باكي تاع لا ليفور شيميك خميره الحلوه، رشه تاع الملح، وبيان سور نسحقوا لا فارين سولون لو بوزوان حسب الحاجه. بالنسبه لولاد الدجاج انا هنايا راني استعملت 4 باسكو لي زو ديالي صغار. نتوما لا كانوا لولاد الدجاج ديالكم الحجم تاعهم كبير تقدروا تستعملوا غير 3. هنايا نبداو لا بريباراسيون تاع الكاطو ديالنا. هنايا في الريسيبيون ندير هذوك 4 حبيبات ولاد الدجاج. انايا لي زو ديالي راهم دافيين، كيما نقول لكم توجور استعملوا لولاد الدجاج ديالكم في لي كاطو لازم يكونوا دافيين. هنايا نزيد عليهم هذاك الكاس تاع السكر، نزيدوا عليهم هذيك الرشه تاع الملح، والمغرفه كبيره تاع ماكله تاع لافاني. هنايا راني رايحه نضربهم بالباتور جوست باش هذاك السكر ولاد الدجاج يندمجوا مليح، باش يذوب لنا بيان هذاك السكر. نتوما اللي ماشي متوفر معاها لو باتور ما كان حتى اشكال، تقدر تستعمل غير لو فوي. وثاني ما راح نضربهم مده طويله حتى تبيض لي لاباري ديالي ولا يذوب لا لو فوليوم تاعهم، نو سي جوست باش هذاك السكر يذوب بيان مع ولاد الدجاج. فوالا هنايا بعد ما ضربتهم بالباتور كيما قلت لكم حاجه خفيفه برك جوست باش يذوب لي هذاك السكر بيان. هنايا راني رايحه نضيف هذاك الكاس ونص تاع الزيت. بسم الله. فوالا نزيدو نص لاخر، نخلطو غير هكذايا غير بلو فوي باش يدخل كامل هذاك الزيت مع لي زانغريديون الاخرين. فوالا في هاد ليتاب راني رايحه نزيد هاد الكاس تاع لا مايزينا. بيان سور انايا لا مايزينا ديالي غربلتها على لافونس. فوالا هنايا راني دخلت كامل هذيك لا مايزينا، توجور نحركو غير بلو فوي مانويل هكذا حتى تتخبى كامل. هنايا بعد ما دخلت كامل هذيك لا مايزينا في لي زانغريديون الاخرين، هنايا راني رايحه نبدا نضيف لا فارين. الفارينه ضيفوها غير بشويه، ما ديروش كونتيتي كبيره، فوالا باش ما تيبسلكمش لاباط تاعكم، غير بشويه ونشوفوا وين نوصلوا. فوالا هنايا نزيد هذاك النص باكيت تاع لا ليفور شيميك خميره الحلوه، هذا غير بلا ماريز. نبدا ندخل هاد الفارينه. فوالا سيو نتوما لاباط ديالكم ما ديروهاش بزاف يابسه، دوك نلحق للقوام ديالها نوريه لكم باش تحصلوا على كاطو خفيف، فوالا باش ما يجيكمش يابس. فوالا هاد الحلوه حلوه اللمبوط، حلوه تقليديه، حلوه تاع زمان. لا بريباراسيون تاعها بزاف سهله. لي زانغريديون تاعها كيما راكم تشوفوا ما فيهم والو، بصح فيها ان تو بوتي سكري باش تحصلوا على نتيجه مليحه. هي سي بيان لاباط ديالكم ما تيبسوهاش، ولا لو كان تيبسوها الكاطو ديالكم ديجا ما يخرج لكمش ميم با من هذاك اللمبوط، يجيكم يابس. فوالا كي نلحق لا تيكستور تاع لاباط نوريها لكم كيفاش. هنايا لاباط ديالنا مازالها جاريه، نزيدو لها كونتيتي تاع لا فارين. بيان سور انا الفارينه ديالي غربلتها كيما نقول لكم توجور المواد الناشفه لازم تغربلوهم باش تحصلوا على حلوه خفيفه. فوالا انا هنايا دوك هذيك لازم نستعمل يدي باش نشوف القوام تاع لاباط اسكو ناقصه فرينه. فوالا بسم الله. هنايا توجور مازالني نطم في لاباط ديالي. شوفوا لا تيكستور تاعها ولا القوام تاعها كيفاش راهي تلصق في اليد، الوغ مازالها مخصوصه فرينه. نكمل انايا نطمها ونرجع معاكم.
هاي لك هنايا لاباط ديالي بعد ما طميتها، لا تيكستور تاعها تكون شويه طريه على لاباط تاع حلوه الطابع. فوالا باسكو ماش راح نشكلوها بالطابع، راح نديروها غير باللمبوط. شوفوا كيفاش تجي ليجيرمون تلصق في اليد ماشي بزاف، او ميم طون تكون طريه. فوالا شوفوا كيفاش تجي هكذايا باش تمشي لكم في هذاك اللمبوط. وكنديروها يابسه رايحه تعذبكم ومش راح تمشي، مش راح تخرج. فوالا ونعطيكم كونساي واحد اخر، توجور كي تحبوا تيستيو لا تيكستور ولا القوام تاع لاباط تاعكم لازم توجور يدكم تكون بروبر، ماشي كيما تكون معمره بلاباط كي نكونوا نطمو في العجينه تاعنا تروحوا تيستيو، باسكو امبوسيبل راكم رايحين تعرفوا القوام تاعها هكاك. توجور سيو بون مان تكون بروبر. لا اليد تاعكم هذه كانت فيها لاباط استعملوا يد واحده اخرى هكذايا وشوفوا القوام تاع لاباط تاعكم. فوالا باسكو كاين بزاف اخوات مبتدئات ما يعرفوش يتيستيو بهذيك اليد تاعهم اللي تكون فيها ديجا لاباط وتبان لهم طريه، يقعدوا يزيدوا غير في لافارين، يزيدوا لاباط تاعهم ابري حتجيهم يابسه والكاطو تاعهم مش حيجيهم ناجح. انا عطيتكم هذا الكونساي صغير قلت بالك نفيد كاش وحده مبتدئه معنا. هنا جبت لو بلاطو اللي راني حندير فيه الكاطو ديالي، درت له كميه تاع الزيت، كميه قليله بيان سور، وندهنوه. هنا اللي ما حبتش دير الزيت تقدر دير ان بابي كويسون. فوالا هنايا كيما راكم تشوفوا معايا راني بديت نشكل في حلوه اللمبوط ديالي. اللي عندها لمبوط كيما هدايا تقدر تخدم به وتشكل به الكاطو ديالها، هادوما المعروفين. سينون تقدروا ميم تخدموا بون دوي. باغ اكزومبل هنايا نحب نخدم بلا دوي تاع لي بتي فور تسهل لي كتر الخدمه. فوالا ندهنها غير شويه بالزيت من الداخل باش لاباط ما تعذبنيش ما تلصقليش، ونبدا نشكل بها الحبات تاع الحلوه ديالي. عمليه بزاف سهله وعمليه معروفه. نبداو نشكلو في الكاطو تاعنا هكذا، طبعوا لاباط. فوالا كيما قلت لكم دهنوا المبوط ديالكم بالزيت باش ما تلصق لكمش العجينه، ونكوبيوها بالموس. فوالا نسقمها. فوالا هاوليك الشكل اللي نحصلوا عليه. نزيد نخدم معاكم حبه توجور وراني دهنه يدي بالزيت، توجور نعاون روحي بالزيت باش العجينه ما تلصقليش، باسكو كيما قلت لكم العجينه تاعنا شويه طريه، يعني طريه بزياده باش تمشي لنا في اللمبوط. فوالا سيو ديروهم كامل متساويين قد باش لو كاطو تاعكم يجيكم متحوف. فوالا هكذايا نزيد نخدم معاكم حبه كيما قلت لكم توجور نعاون يدي بالزيت هكذايا باش تمشي لي لاباط ديالي. ولا دوي ديالي راهي مدهونه بالزيت من الداخل. سيو ابيو بيان باش يخرج لكم، عبزوا مليح باش يخرج لكم هذا لو ديسان تاع لا دوي. فوالا عبزوا بيان باش يخرجوا لكم كامل هذوك الرسومات. فوالا ونكوبيوها بالموس باش يجونا كامل قد قد. فوالا الوغ بعد ما كملت شكلت كامل حلوه اللمبوط ديالي راني رايحه ندخلها طيب. شعلت الفور ديالي على لافونس على 160 درجه. كي نشوفها طابت من تحتها وحمارت مليح نشعلها شويه من الفوق باش تاخذ لنا هذيك لا بيل كولور دوغي، وندخلها طيب ونشوفوها ان شاء الله بعد ما توجد. هاوليك هنايا لو غاتو ديالنا في الشكل النهائي بعد ما وجد. كيما راكم تشوفوا فيه طاب ما شاء الله محمر بيان، جانا كامل على لون واحد. فوالا ميم لتحت شوفوه كيفاش جا طاب ليجيرمون دوغي. حلوه اللمبوط ديالكم لازم تحمروها اصلها جاي هكذايا. فوالا وبزاف خفيف تاني كي ترفدوه ما شاء الله. نقسم معكم هاد الحبيبه شوفوا كيفاش جات بسم الله. كيما شفتوا معايا يتقسم فاسيلمون شوفوا. فوالا ويجي تاني كروستيون قرمش. فوالا كيما شفتوا معايا وصفه بزاف سهله، لي زانغريديون تاعها ماشي مكلفين كامل. انا نقول لكم تبعوا لي سوكري اللي مديتهم لكم. باغمي هاد لي سوكري لازم لاباط تاعكم ما تيبسوهاش بزاف، لازم تخلوها ليجيرمون طريه باش لو غاتو تاعكم ما يجيكمش يابس. وتانيك ما تكتروش بزاف خميره الحلوه، ديروا نص باكي با بلوس باش لو غاتو تاعكم يبقى محافظ على الشكل ديالو. فوالا هاد لي تري هادوما باش ما يروحوا لكمش في الفوخ كي تخمر الحبه تاع الحلوه، هاد لي تري راحين يروحوا. فوالا الوغ ما تكتروش بزاف خميره الحلوه وان شاء الله تنجحوا فيه.
الوغ هنايا نكون وصلنا لا فان تاع لا فيديو تاعنا تاع اليوم. نتمنى ان شاء الله تكون نالت اعجابكم. جوست اون بوتيت ريمارك، حبيت نقول لكم حاجه، وشنو هو الوقت اللي تفضلوه باش نوري نحط لكم فيه لي فيديو تاع لي ريسيت. اسكو تحبوا مع الصباح، سينو تحبوا مور الظهر، سينو الوقت اللي رانا فيه يعني مساء. نتمنى ان شاء الله تجاوبوني في لي كومونتير، وإلا عجبتكم لا ريسيت تاعنا تاع اليوم ما تنساوش ان بتي جيم، ان بتي كومونتير، ان بتي بارطاج، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد مع وصفه جديده. مع السلامه.